بزاف ديال الاخوان حاليا عندهم محلات ديال البقالة وتيعانيو من واحد القضية ديال ال stress مع ال client، والخدمة طالعه له في الراس وما تيبان له لا ربح لا راس المال، وتيعيش في واحد الدوام. لكن اللي خصك تعرف يا صديقي، ملي غادي تبعد من هاد ال domaine اكيد يولي عندك الحنين وتقول ما عمرني تعصبت وما عمرني طلعت لي هاد الخدمة في الراس. انا وقعت لي شخصيا كما سبق وقلت لكم، خدمت عامين تقريبا ديال تبقلت في العرايش وبعدت على ال domaine اكثر من 4 سنين. كنت تنوقف عند شي محل وتنشوف السلعة تي présenter ولا تيستف السلعة او عنده ال client، تنقول يا ليتني رجعت لتبقلت، عندها واحد الحلاوة بوحده، اقسم بالله. واخا stress، واخا تماره، واخا بزاف ديال الحوايج، واخا داك هامش الربح ضئيل، لكن فيها واحد l'ambiance بوحده. واهم حاجة ما تبقاش تديها في الوقت، انت كاع صافي حتى تشوف الرجل تقاضات حتى تبقى تشوف الساعه. انا علاش تنعطيكم بزاف ديال التجارب؟ لانني انا عايشهم شخصيا. انا راه كنعاود لكم على البدايات والله تتهرب بالله. تخيل معايا كنت في هذا المحل هذا بالضبط، ما عنديش ثلاجه، وتا في العرايش خلاص ما كانش عندي ثلاجه في الاول. بزاف ديال موالي الحوان تيقول لك واه حقا انا حليت شهر شهرين ما عطاونيش ثلاجه. انا استاذ اللي تنهضر معاك راه 8 شهور عاد خديت اول ثلاجه، وشهرين عاد خديت، وشهرين من بعد، يعني 10 شهور عاد خديت ثلاجه اخرى. راه تيعذبوك في الاول، تتمحن، تهضر معاه تيقول لك ما عنديش ثلاجه، يلا قلب. كنت خدام بالثلاجه ديال الدار دايرها حدايا هنا، تتهز واحد الكمية قليله. الموناضه ما عندي فين نديرها، تنديرها في الفريغو وتنبقى عاس عليها غير واحد الساعتين، وخصني نجبدها قبل ما تجمد، تنحطها في واحد الكرتونه، وبعد شي مرات تبقى تطلق داك الماء ديالها وداك الماء تيسيل لي من الكرتونه. دوزت العذاب. كان عندي واحد فريغو ديال الدار لداخل تنحط فيه السلعة ديال دانون مثلا، ولا تيجي client تيقول لي ال pistache، ونبقى نجبد جبد جبد حتى القاع، تنحط سبعة ديال الطبقات هكا عاد نلقى له ال pistache ونقطع واحد ونعطيه واحد. العذاب، نبقى نمشي لهيه نهز شوية ونجي نحط في الثلاجة صغيره. التماره ديال بصح. ومن بعد الحمد لله دابا خمسة ثلاجات خدام مرتاح والسلعه م présentée مزيان، كلشي مزيان. المهم في هذا الفيديو هذا يا صديقي، راك ما تتحس بالنعمة حتى تتفقدها. تقاتل على راسك وكمل والله يوفقك، وكون على اكيد انه تبدل ال domaine شي domaine ما احسن مزيان. اما تمشي شي domaine اخر ويكون فيه الملل، ما كاين لا بيع لا شرا، عاد توحش ال domaine ديال التبقات.